হায়াত আর সেহত আমাদের বরকত নসিব করে দাও আল্লাহ। আল্লাহ জিন্নানি কে আল্লাহ আর মাদ্রাসা আফজাহানার আল্লাহ والله ديجي رضا الدين ويا الله لنا ساجدا غير ممكن لنا ساجدا غير الله قبول غير الله الله دكتور رضا الدين ويا الله हर किसी में आफत बला मुसीबत से हवास करना अल्लाह हयात में बरकत दे सेहत में आराम दे अल्लाह والله हिबार मालियात में अल्लाह तरफ नसीब करे दे अल्लाह आमीन अल्लाह हिबार वइन अल्लाह वहीदा बायना वहीदा আল্লাহ বাণী ওয়াহিদা বাইনা আল্লাহ মুশাররফ আল্লাহ তাআলার হায়াত আর সেহত আমাদের বরকত নসিব করে দাও আল্লাহ আল্লাহ ওয়াহিদা দে মুশাররফ রে আল্লাহ والله دين الدين الله تركي ده الله توفيق الله والله بيعني كي مولا الله وانجن نتاغيري غريزا الله تراري الله وانجن نتا بولي والله الله توفيق الله الله دين الله ترى تركي نصيب كري الله والله حاضر الله على مدرسه اذهانا والله جكني الله تعالى مو الله دكتور وقار الدين الله اذهانا بنا گجي والله ترى غنا فاميلي الله مسجد مدرسه اذهانا حاضر اذهانا الله سيد الله توفيق دي الله والله دين مدين الله هدر الله دين خدمت الله توفيق الله والله على روانجر خدمت الله توفيق الله والله مسجد مدرسه اذهانا الله خدمت الله توفيق الله اللهم امين رب العالمين الله حاضر الله عزيز وفوا والله دكتور وقار الدين بنمد الله افضل শুরু করছি والله ترى حياة أمّا بركة نصيب كريد الله الله وادينور الله زبان سالو كريد الله بشكر الله الله المناهو بشكر الله رب العالمين الله قرآن شريف الله حفظ كريوري الله قرآن شريف مجھے عمل کری اللہ توفیق دے اللہ وادينور باماري الله عليه قیامت دی شنانے تسوینائی الله مجھے محشر مدے الله نيزر باماري اوینو بامار وفتو شنانے تسوینائی رے الله حشر بسم الله الله جدون قیام بشا حصہ گردہ سے الله بكون الله اخلاص سادہ حصہ کری اللہ توفیق دے رب العالمین الله عرار مجلس الله جدون الله عالم علماء حافظ القرآن طالب علم ما شاء الله بكون جائز مقصد ثورا بريد الله والله تعالى مقاصد حسنة ثورا بريد الله رب العالمين الله دعاء ذي قابلكم نولي الله الله أنت ما تمر بشر نكار دينار بندال دعاء برد دعاء ترى دعاء ما ترى دعاء قبول فرما الله والله قرا معصوم طالب علم ورسولنا عرض دعاء قبول فرما الله والله قرا معصوم وسيلة الله الله أبدانا رسالة بريد الله والله مسلم مدى رسالة بريد الله والله على مدرسة يانر الله كم بريد الله الله أبدانا يانر كم بريد الله رب العالمين الله تعالى كم بريد هنا مشكلة ناي الله برا معصوم الله وسيلة لوي الله برا حافظ الله وسيلة لوي الله جترا قرآن وسيلة ترى وسيلة لوي الله أبدانا ركوب بريد الله والله مدرسة ركوب بريد الله والله مدرسة تودع زهرة الله أنا هو أنا باي بريد زبون تدري الله پورا عالم محمد الله خيرات فاين ده هو أنا باي بريد الله والله جديد أستاذ الله شاء الله بكرة الله كوب بريد الله اور رب العالمين الله أستاذ الله كوب بريد الله الله أستاذ الله مهنة ركوب بريد الله والله عليك كيامات الدين هنا كيسنا saya nata ko time bada Allah Allah mehnat yanar muntu dir Allah Allah jadun ustad da talibana asala bekuna Allah jannat fe dusra jaga nasib farma Allah Allah hale qiyamah di Allah azan hisab gori ore jannat fe dusra jaga nasib farma Allah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا رب